étudiants, euh, dans ce vidéo-là, je vais expliquer les principes, les périodes principales de pollinisation chez l'olive ou Olea europea, le nom scientifique de ces espèces. يعني غادي نهضروا على التلقيح، الأيامات ديال التلقيح ديال أوليا أوروبية ديال الزيتون. بالنسبة المهم هذاك عنوان ديال البروجي دو فان ديتود. إلا كان شي واحد آخر يعني عنده نفس البروجي أولا شي حاجة، المهم نفيدوه في هاد البارتي هادي. المهم في هاد الفيديو هذا غادي نشرح غير لي بيريود برينسيبال دو لا بولينيزاسيون. اصلا حتى انا يلاه المهم بديت في البروجي، المهم خدمت هاد البارتي هادي وبغيت نشاركها معكم. المهم بيريود برينسيبال دو بولينيزاسيون شنو كنحددو في هاد البارتي هادي. هاد البارتي هادي كاين واحد الطابلو كما كتشوفوا هنايا فيه لي زاني كما خادم انا على حسب غنخدم من هنا في الشاشة 2000 من 2008 حتى ل 2017. هنا المهم الطابلو هذا يعني كيعطيك لها بروف اولا شي حاجه اللي كتحدد منه داك هذا الشيء هذا اللي كاين في هذا الطابلو هنايا. المهم شنو كنحددو هنايا؟ كنحددو البيريود ديال البولينيزاسيون. كاين ديوري دو بولينيزاسيون هنا، durée du début de pollinisation. On a durée de la fin de pollinisation. On a le durée يعني en jour شحال دوزت من ايامات من début à la fin. On a le total de graines de pollen. الوحدة ديالهم هي الجرام دو بولين بار مليمتر كوب. كنحددو كل اني كنحددو لا لي بارامتر ديالها. durée de début de pollinisation، durée de début de pollinisation كنجيو نحددوه من هذا الطابلو هذا. هنايا المهم كنمشيو للطابلو ديالنا. الطابلو هو اللي شتيناه أوليا أوروبية في 2008. كنشوفو هنايا جونفيي زيرو، يعني داك زيرو شنو كيعني؟ بلأن داك الكابتور اللي كيشدو به هما لي غرين دو بولين، يعني ما سقفه حتى شي غرين دو بولين، فهمتي؟ 2 جونفيي لسقف واحد جوج هنا اكسيتيرا. المهم هنايا اغلبيه كيكونوا مازالين من العام اللي داز اولا شي حاجه، حيتاش حنايا في 2 جونفي ما يمكنش يكون الزيتون، يعني الزيتون غيكون نوار اولا شي حاجه باش انه يليبري لنا الكرين دو بولين. هذا واحد الكرين دو بولين غالبا غيكون بقى تما من العام اللي فات لاصق في الوراق ولا شي حاجه. فاش كيجيو العوامل ديال لو فون ديال الرياح وداكشي كينقلوه منا لهذا الكابتور ديالنا، وكنشدو هنا واحد جوج زيرو زيرو زيرو. حنا بغينا ماشيين هنا كنوصلوا واحد القيمه اللي هي اكثر من 50. فاش كنوصلوا واحد القيمه اكثر من 50 هذاك هو كيكون لو دوغي دو ديبي دو بولينيزاسيون. هيا من هنا كنعلموها. الور من هنا بدا لنا هي 66 يعني كارن دو بولين. هنا 11 مارس 11 مارس بالنسبه كنبقاو ماشيين بولينيزاسيون كذا كتاغمونطي لنا بولينيزاسيون اكسيتيرا. كنمشيو هنا كنبقاو ماشيين الى جبرنا واحد الفالور صغر من 50، يعني قريبه ل 50 وما كتبقاش شي فالور من موراها كتساويها ولا كتقرب ل 50. هنا كتكون هذاك هو لو ديغي دو فان دو بولينيزاسيون، يعني هنا صافي كتحبس لنا البولينيزاسيون، ما كتبقالناش البولينيزاسيون صافي. هادشي اللي كاين. المهم حنا حددنا دابا لو ديغي دو ديبي يعني هو 11 مارس، وهنايا لو دوغي دو فان اللي هو 13 جوان 13 جوان. كنجيو للطابلو ديالنا كنكتبو هاهي 11 هما دارونا 11 مارس 10 مارس. المهم كاين واحد الخطأ هنايا 11 مارس هنا عندنا هنايا 11 مارس، حيت هذا الطابلو اللي كاين هنا ديال هاد لاني هادي، وهذا ديال العام اللي داز. ربما خدمو شي طابلو اخر ولا شي حاجه. المهم حنا باش تفهموا الميثود كي دايره وصافي. هذاك 11 مارس هنايا 13 جويي. بالنسبه للديوري كنشوفوا هنايا كنحسبوا شحال من جوغ منها لو جوغ. كنحسبوا من ديوري دو ديبي دو بولينيزاسيون حتى
حتى لو دوغي دو فان دو بولينيزاسيون. كنجيو كنعلموهم هكا غير بار كليكي، كتبقى باط بحال هكا حتى لا فان دو بولينيزاسيون. هي حتى لا فان. اذا نحبسو هنا، هاهي هنا كتعطينا لي جوغ. هاهي اللي لاحظتينا هنا كتعطينا لي جوغ. هنا لاحظتي عطاتنا 95 داي ديال النهورة. وهنا لو سوم يعني غران دو بولين كاين 3344. هي اللي كتجي كديرهم هنايا في الطابلو ديالك. لو دوغي اون جوغ 106 وهنا 3460. دابا لو بيك هنا لو جوغ كيما شتي لو جوغ بيك، وهنا الطوطال ديال لي بيك. كيفاش كنجيو نديرو؟ مثلا في 1800 1008 لو 1008 2008 عفوا 2008 ديوش عليا راه 2008 11. هنا كنبقاو ماشيين كنشوفو من ديبي على فان شناهي لو بيك. لو بيك يعني هي داك القيمة الكبيرة اللي كاينة تما النهار اللي سجلنا فيه الكرام دو بولين بزاف. احنا ماشيين هنا 112، هنا 116 116. كنشوفو المهم ميثود تري سامبل. كنشوفو المهم النهار اللي فيه الكرام دو بولين بزاف وكنعلموه هو هذا. الا لاحظتو هو هذا. حنا نديرو الكولور احمر. هو 153. 153 هو لو جور اللي فيه لي غرين دو بولين. لي غرين دو بولين بزاف هو هذا 8.